سأصير يوما ما أريد، سأصير يوما طائرا وأسل من عدم وجودي. هو ما احترق الجناحان اقتربت من الحقيقة وانبعثت من الرماد. أنا حوار الحالمين، عزفت عن جسدي وعن نفسي لأكمل رحلتي الأولى إلى المعنى، فأحرقني وغاب. أنا الغياب، أنا السماوي الطريد، سأصير يوما ما أريد، سأصير يوما شاعرا، والماء رهن بصيرتي. لغتي مجاز للمجاز، فلا أقول ولا أشير إلى مكان، فالمكان خطيئتي وذريعتي. أنا من هناك، هناي يقفز من خطايا إلى مخيلتي. أنا من كنت أو سأكون، يصرعني ويصنعني الفضاء اللانهائي المديد. سأصير يوما ما أريد، سأصير يوما كرمة، فليعتصرني الصيف منذ الآن، ويشرب نبيذ العابرون على ثريات المكان السكري. أنا الرسالة والرسول، أنا العناوين الصغيرة والبريد، سأصير يوما ما أريد. هذا هو اسمك، قالت امرأة وغابت في ممر بياضها. هذا هو اسمك، فاحفظ اسمك جيدا، لا تختلف معه على حرف، ولا تعبأ برايات القبائل. كن صديقا لاسمك الأفقي، جربه مع الأحياء والموتى، ودربه على النطق الفصيح برفقة الغرباء، واكتبه على إحدى صخور الكهف. واسمي سوف تكبر حين أكبر، سوف تحملني وأحملك الغريب أخو الغريب، سنأخذ الأنثى بحرف العلة المنظور للنايات. واسمي، أين نحن الآن؟ قل ما الآن، ما الغد، ما الزمان، وما المكان، وما القديم، وما الجديد؟ سنكون يوما ما نريد.